بكم في حلقة جديدة من برنامج سيدات فاس. الحلقة ديال اليوم كنتواجدوا في واحد البيت فاسي عريق فيه جميع مقومات ديال الحضارة المغربية، وهو بيت عنده حتى واحد السمعة طيبة في مدينة فاس. بيت مسيو سيريرو. مدام سولونج، مرحبا بنا عندك. وكنتمنى ان شاء الله دوز ساعه مباركه مسعوده بالحضور الكريم مدام ليلى بنيس، رئيسه جمعيه بوابه فاس، مدام خلود، رئيسه اجونس دو فواياج. عندك اجونس دو فواياج عندها شي سميه؟ خلود ترافل. ثم الضيفه المتميزه والجميلة سولونج. ميرسي. إذا بداية غنعطيو الكلمة لمدام ليلى بنيس. تحدثنا شوية على جمعية بوابة فاس اللي في السنين الأخيرة تألقت بزاف وبدات كتاخذ واحد الطابع ديال يعني ديال واحد الموسم كينتظروه الناس باش يشوفوا شكون كتكرم بوابة فاس. يعني نساء متميزات متألقات، ولعله تعليم من المغرب ماشي غير من فاس. او لا تنشكرك مدام منصوري على هذه الدعوه اللي هي فريمون محتاجين لها في هذا الوقت ديال الكونفينمون وهاد الظروف السبيسيال اللي كنعيشوها في هذه الساعه. دونك هذه فرصه باش نتلاقاو نعم، حنا سعداء. هو جميل، شكرا. ونشوفوا ما هو جميل في مدينة فاس، مدينة اللي كنعزوها الحمد لله، ونشوفوها بواحد المنظور آخر. نعم. دونك حنا كانت عندنا في الفكرة في جمعية بوابة فاس من كان الخلق ديال واحد الدرع بالنسبة بمناسبة اليوم العالمي للمرأة لو 8 مارس. كانت واحد السيدة كنا كنشوفوها ملي كنكونوا مستدعيين في الولايه ولا كتعرف في 2008. نعم. كان شويه المراه هي ديك كان من تما كانت واحد الانطلاقه. و 2008 هي باش تاسست بوابه فاس. لا الدرع ديال نعم درع. كانت واحد السيده ديما كتكون جالسه قدام السيد الوالي. سولنا عليها شكون هاد السيده، علاش السيده نعرفوها شكون. دونك هي كانت مدام بن جلون ليلى اللي كانت رئيسة الأولى المحكمة التجارية بفاس. نعم، ليلى بن جلون. نعم. ما شاء الله. نعم. دونك قصار حنا نكرموها لأن بديك الساعة 2008 الحمد لله كان باقي شوية. هي ديك اللي غتوقع فيه واحد الانطلاقة ديال المرأة المغربية. نعم. في مدينة فاس يعني. لا، في المغرب بالنسبة لي بوست دو ديسيزيون ديال القرار كان ديك الساعه باقي، ولكن سيدنا الله ينصرو من 2009 و 2010. نعم. بدات المراه المغربيه الحمد لله كتاخذ مراكز القرار الحمد لله. نعم. دونك حنايا سيدنا الله ينصرو بسميتو بالرؤيه ديالو العميقه بان المراه في المغرب راه عندها واحد المكانه مهمه. لا بالنسبه للاسره، لا بالنسبه للتدبير، لا بالنسبه للمسائل. خلق في اليوم الوطني للمرأة المغربية، وصلنا هذه امتياز اليوم الوطني للمرأة المغربية اللي كيكون في أكتوبر مدام لو 10 أكتوبر في المدونة. هذا اليوم الوطني للمرأة المغربية تنظن تزامن مع المشكل ديال مدينة فاس. فاس كتحتضر فاس هذه. نعم. دونك حنا ارتئينا بان الا سلطنا الضوء على بعض النساء ديال مدينة فاس ما يمكنش، لان مدينة شنية الجذور ديالها، البناءات ديالها ماشي هو الانسان الساكنة ديالها. وي. دونك الا كانت هذه الساكنة ديال مدينة فاس في هاد النساء اللي كنكرموهم نعرفوا بهم في لو 10 اكتوبر، دونك كتعطيك الحمد لله واحد الرؤيه على المدينه تماما. غادي جيسبر مدام منصور يكونوا عندنا ان شاء الله لقاءات اخرين باش تعرفي على هاد النساء ما شاء الله كل وحده في الميدان ديالها. ولكن كيف قلتي فاش تلاقينا شفنا بان الظرف اليوم
مهم بعدة مسائل فريمون نقاط بزاف اللي انا فرحانه باش هذا التنظيم ديال هذا اللقاء ان الظروف الان مع كيف تيقولوا التطبيع ديال الحمد لله نعم. ديال المغرب مع اسرائيل ديال العلاقات هذه وحده اللي دونك ظرفيه ومهمه بالنسبه لجوج من الحاجات بالنسبه للتعايش كيف تيقولوا التعايش ديال الديانات هذه ميزه كيتميز بها التسامح الحمد لله نعم. تعايش قبل التسامح تعايش قبل التسامح تماما وبالنسبه تنشكرك اللي نظمتي هذا اللقاء مدام منصوري اللي فضلك الله والافكار ديالك تنتمناو ان شاء الله احنا معاك باش نزيدوا معاك القدام ان شاء الله المدينه ديالنا نعطيو الصور ان شاء الله دونك حنا هذا اللقاء اللي درنا عند مدام سيغو كنشكرها على الاستقبال ديالها دونك مدام سيغو حنا قررنا باش نكرموها تكرمت عندكم. انا كان عندي الحظ ان نتعرف مدام سيغو سميتو غراس مون ماري الله يرحمه الحاج محمد بوزباع اللي كان فريمون ان غران امي دو دكتور غيغي دو تو لي فريمون دو سميتو افاس اي جو بونس كو هذا ما نقولش احسن مي هذا اللي خلاني من الارث اللي هذا هو الصداقه وهاد الاصدقاء الاوفياء فريمون لان كانوا ما كانش شي عرس بعدا كيدوز فاس بلا الحاج بوزباع كانوا اذا هما من المحبين ديال الحاج بوزباع الله يرحمه دونك هي هذه من ناحيه دونك ديال التعريف تعرفت مدام سيغو ولكن انا علاش كانت القرار ديال التكريم ديالها من الحرفه ديالها هي غتعاود لكم انا تباهرت هي امراه العائله ديالها سي دي ديامونتير دوبي لو 18 سيكل سي مانيفيك دونك هذا est-ce qu'on va faire d'extraordinaire aujourd'hui avec cette émission اللي غديرها مدام منصوري c'est qu'on va montrer à nos jeunes ce que nous on a eu la chance de vivre parce que nous moi je suis de Casa je suis arrivée à Fès. Donc moi à Casa on était à l'école ensemble avec ما كناش كنعرفوا راسنا بعدا واش مسلمين ولا يهود ولا شنو يعني كنا اصدقاء تنتعاودوا كنتنافسوا في القرايه وصافي بيان سور دونك حنا الشباب ديالنا اليوم ما تيعرفوش هاد الصراحه ما عاشوش دونك انا تنشكر مدام سيغو اللي عطاتنا هاد السويعه فريمون غنتعلموا معاها بزاف وغنستمعوا لها اهلا وسهلا بكم ça me fait vraiment plaisir de vous recevoir c'est un grand jour merci de m'avoir accordé un interview je suis marocaine avant oui bien sûr je suis marocaine de confession juive et nous sommes tous marocains et il n'y a qu'un seul peuple marocain à l'intérieur duquel il y a des tribus. Il y a eu une tribu juive, tribu berbère, il y a eu quelques chrétiens. Et tous, jusque-là, on a cohabité en parfaite harmonie, en parfaite symbiose, en toute tranquillité, dans la paix et dans la joie. Alors, pour les... Exactement. Alors, شنو غتقول لي؟ ايوا غتحكي لنا شويه على الاجداد ديالك على كيفاش الوالده ديالك على التقاليد كيفاش عشتي التقاليد ديالك كيفاش عاودنا على العرس ديالك حنا كنشوفوك لابسه قفطان مغربي ما شاء الله مشيتي فيه زانه مواتيك القفطان tu sais c'est un habit qu'on a toujours porté, c'est pas d'aujourd'hui qu'on porte le kftan. Oui, bien sûr, bien sûr. Le kftan a été porté par nos mères, par nos grands-mères. وهادشي اللي بغيناك تحكي لنا اليوم بغينا تحكي لنا على فوتر غران-مير على ماماك على العرس ديالك عرفنا على العرس ديالك كيفاش تيدوز قلتي لنا 7 ايام في العرس وي غير ما نكرهش مدام سولونج الا جات على خاطرك تهضر لنا شويه بالعربيه لان الاغلبيه المشاهدين ديالنا كاين اللي كيفهم شويه الفرنسي كاين اللي عنده الفرنسي وكاين اللي متبع ديالنا لا تو بارل بيان اون arabe تبارك الله عليك تولدتي في مدينه فاس انا تولدت في مدينه فاس في الملاح باب المشوار حدا القصر
في وسط الناس متنوعة. Il y avait de tout. On a eu des occasions. Bien sûr, j'étais à l'école. Je n'ai pas fait de grandes études. J'ai fait le collège, l'école primaire, l'école de l'Alliance. Il n'y avait qu'une seule école. C'était l'école de l'Alliance avant et c'était le collège, le cours complémentaire. Et à partir de là, ça fait je me suis mariée. Je me suis mariée à 20 ans. À 20 ans. J'ai eu mes enfants, j'ai eu un fils. J'ai eu une petite fille, malheureusement, que j'ai perdue après. Et après, j'ai eu un autre enfant, issu d'un autre mariage, quelques années plus tard. فوقاش دخلتي للعمل؟ فوقاش دخلتي للاعمال الحره سورتو هادشي اللي كدير ديال البيجوتي؟ انا بعدا خدمت في كوتيف. انا جو سو روتريتي. J'ai fait. Ah oui, j'ai fait secrétaire de direction pendant 20 ans à Kotef. Et puis mon mari était un peu âgé, il était fatigué. Et je l'ai remplacé. C'est pas que j'ai remplacé. جبت عليه وخدم. C'est la vérité. Mais on n'accepte pas beaucoup la femme. بحال il avait besoin. Je savais qu'il avait besoin de moi, mais il me repoussait à chaque fois. Mais malgré ça, j'ai pu m'imposer, j'ai pu me faire une place. Pas m'imposer, me faire une place pour ne pas le froisser. Bien sûr. Bien sûr. Et doucement, j'ai fait ma place. J'ai eu le magasin. Eh bien oui, je garde maintenant le magasin. Je tiens la bijouterie Serrero qui existe depuis 1926. 1926. Donc c'était mon beau-père, le père de mon mari aussi, était bijoutier également. C'était un grand bijoutier. C'était la première bijouterie. Ah oui. اللي كانت فاس هي ديال لي سيريرو. كان مازال لي بيجوتي كلهم في الملاح ديك الساعه اليهود كانوا مازال ما طلعوش. كانوا الذهبيه ولكن مازال في الملاح. وكان هو في الملاح؟ لا ما هو ما جاش هو ما خدمش في من الاول لافيل. هو لا بيجوتري من الاول ما عرف فوقاش كان كيدير. جو سي كيل ايتي لو فيس دان رابان. باه كان سيتي رابان حزان كبير اليهود بحال اللغه. سيتي جو كخوا ميم ان جوج au tribunal rabbinique. ولد تبارك الله وليداته dont le père de mon mari dont mon mari. Et voilà. فوالا بالنسبه لي تراديسيون ولا لي كوتيوم اللي عشتي تقريبا يعني مشترك مغربي كبير بزاف شاركين كل شيء. يعني العراس ديالكم الملابس الطبخ تقاليد الحمام الحنة هادي رائع كل شيء. كيف كان التعايش شحال هادي مدام سريرو؟ كان بخير وعلى خير. انا كبرت يعني في وسط المسلمين. انا قلتي لي كان حتى الرضاعه كانت مشتركه. وي انا ما مير جو مو رابيل كنت كترضع الدراري وكذا لي فوازان عاوتاني رضعنا اون شونجي لو لي كنا كنشربوا من هنا ومن هنا. بالنسبه للعرس كيف كان كيدوز عندكم؟ يعني بديك التقاليد العرس انا نعرفو. انا كنت مازال صغير. النقافه ما عرفتهاش. هذه الوالده اللي كانت كتحكي لي عن النقافه. ملي كيبداو العرس 7 ايام قبل النقافه كتدخل للدار. كل نهار عندهم برنامج. الوغ كيرشموا بعدا العروسه. رشيم العروسه النهار الاول كيديروا لها سينطه بيضاء ان روبون بالبيضه هنا سين دو بونور. داكشي سابورتور. هادي باش كيرشموا. لو لوندومان عاوتاني كتبدا تحكي لها l'instruisait. فهمتي؟ l'instruisait pour sa vie de femme, parce qu'elle quittait ses parents pour aller chez la belle-mère. خصها واحد لا كولتور خصها الفراق اللي كان صاير. وي الفراق. C'était une transition. Elle était obligée de faire une transition entre ses parents et entre la nouvelle vie avec son mari.
دونك لو troisième jour كتعلم الغنى كتغني كتبقى تغني فريمون دي شونسون تريست غادي تفكر بيها غادي تخليهم سيتي فريمون تري توشون. ابخي سيتي اون في عشيه العيالات عشيه العيالات اون اكسبوزي لي تروسو لي تروسو د لا بحال ماري صورة طاز منو زعما صورته كدير الطرز الفاسي والباطي كان كيدير الطرز ديال داك الوقت. كان هاتينا مدام وي كان الفاسي الطرز الفاسي كان كلشي كان الطرز الفاسي والباطي وكان حتى كلشي كان يافي الوقت المهم على حسب الوقت على حسب والامكانيات الاسره الامكانيات ثلاثه دارات ولا جوج ولا وحده اكزاكتومون وزمان عرفتي الناس راه العروسه راه كانت كتخيط الصوره راسها كطرز راسها كطرز لها وخالتها كطرز لها ولي كافتون ديال البروكار ديال لا لي كارطون هذيك عاوتاني ناحيه اخرى ستانوتر دومين une autre étape ديال لي كارطون اللي هي بيان سور في العرس الاكسبوزي تو سكال اشتي وي لباس لي كارطون. الوغ هذا النهار الاول قلت لك العشيه د العيالات ابخي لو لوندومان سيتي الحمام لو لوندومان نو باردون سيتي الحنه دابور. الوغ الحنه سي اكزاكتومون لا ميم تراديسيون كيديروا الليله الليله سواغي الليله بالعشاء بالجوق. بالنسبه للاجواق واش كانوا اجواق خاصه بكم ولا اجواق مغربيه ولا بالحق المرحوم بوزوبع كان كيخدم لكم؟ ديك الساعه كان كلشي مخلط في الجوق. كيمكن لك تلقى المسلمين واليهود كلشي في الجوق منوعين ايوا بيتبول سميتو بوتبول بيان سور وكاينه الكره البيضاويه يافي دو زهره الفاسيه انا نعقل على زهره الفاسيه لا تروب ديالها اللي كومبوزي دو des juifs, des musulmans, il n'y avait pas de problème de ce côté-là. Oui. Mais moi, ce que je veux souligner, c'est qu'avant tout, et c'est très important ce que je vais te dire, que nous sommes marocains avant d'être juifs. Oui. ولا خلطة بين ماروكان مع الدين. ولا الجنسية ما عندهاش علاقة بالدين. Voilà, c'est ça. Et les jeunes, malheureusement aujourd'hui, ils ne comprennent pas ça. اللي كيدخل انا عندي شي واحد انا ندير الكوميرس ديالي كيدخلوا كنبقى نتكلم معاهم انت مغربيه مغربيه الوغ تو سي لي طوني كيجيب له الله العظيم واش مغربيه بصح مغربيه مغربيه جا المغرب الى في الوزيون مشى للدين il voulait savoir qui je suis. قلت له شوف انا يهوديه ولكن انا مغربيه وي لان الجنسيه ما عندها علاقه بالدين ما عندها علاقه. et ça il faut que les jeunes le comprennent. Malheureusement il y en a beaucoup qui font la confusion à ce niveau. De ce côté-là il y a la confusion totale. وطون بيغ مدفون هنا bien sûr. Mon père est enterré ici. Oui. Exactement. Donc il faut vraiment éclairer les choses, mettre les choses au point. Mettre les choses au point. On est marocain. Oui. On peut être marocain, on peut être juif, on peut être chrétien. Peut-être il y a très peu de chrétiens d'ailleurs marocains, mais il existe dans les pays arabes. Il y a maintenant au Liban, tu as des chrétiens arabes, tu as des musulmans arabes, tu as les coptes arabes, tu as toutes les religions, toutes sortes de religions. Toutes sortes de religions. Et chacun sa religion, toutes sortes de sectes, toutes sortes de tribus, mais chacun sa religion. La religion ما عندهاش لا علاقة. Et tout le monde est libanais مثلا, ou tout le monde est égyptien, ou tout le monde est syrien. Et de religion. وخير دليل انك مغربيه يعني حتى النخاع اللي قالوا هذاك المغربيه بامتياز هو هاد البيت ديالك. لا هو دايما يعني فيه بوكو دو تراس مغربيه ديال الفراش ديال هاد الشيء ديال يعني عندك ثقافه مغربيه في بيتك. بزاف وحنا كابرين في هاد الشيء حنا كابرين في هاد الشيء تماما ماشي جديد ما دخلش علينا هاد الشيء